مجتمعين عشان نعمل خطة for تجسس على شعب أردني، Jordanians. طبعا أنا لابس هيك عشان إحنا مافيا، فلازم طاقية ولازم scarf عشان نبين إنه إحنا مافيا. هاي طاقية صغيرة، هاي طاقية مدام، طاقيتي أنا بالغسيل مغسولة. Look boss, I have done my homework really well. أنا عملت واجبي كتير منيح. أنا لابس like Jordanian. Look, أحمر cap like Jordanian. Boss, why Jordanians? ليش إحنا لازم تجسس على شعب أردني؟ Jordanians are very smart. شعب أردني كتير كتير ذكي. هم كشفوا خطة فيروس كورونا وخطة vaccine لقاح وشاريها عشان تجسس ومتابعة أخبارهم. Oh. Smart idea boss. احنا كان عندنا خطة vaccine شريخة. Actually really احنا ما كان عندنا خطة، لا فيروس كورونا خطة ولا شريحة ولا vaccine، بس هم لحالهم حطوا خطة وكشفوها. By the way boss، ليش احنا بنحكي عربي مكسر طول الوقت؟ حبيبي حبيبي ألبرتو، احنا لازم نحكي عربي مكسر عشان احنا أجانب. حبيبي احنا أجانب، بعدين ما في داعي تشبر بدك. أنا قلقان كتير، كارلوس تأخر. Hey guys، بلشت اجتماع قبل ما أنا أوصل. ولك أنت وين كاين؟ شو عمل بحالك؟ No, this is hijab. أنا شفت في شارع مكتوب أخته حجاب أو عذاب، أنا قلت لا حجاب. ولك الله يقطعك، فضحتنا، هذا من ال ladies مش إلك. أنا ما بعرف مؤنث مذكر، كل واحد. طيب شو وين كاين ولك كل هذا الوقت؟ أنا كنت بتأقلم بالأردن كتير منيح. أنا صار لي ساعة قاعد بمشي. أنت صار لك ساعة قاعد ولا بتمشي؟ Yes, I قاعد بمشي، sitting, walking, same time. Yes, welcome to Jordan. You know boss, كمان شي مهم about Jordan، إشي كتير مهم عن أردن. دايما في كل مكان في طابور، في U-turn في طابور، في إشارة ضوئية في طابور، بنك، مخبز، دايما في طابور. بس دايما في طابورين، طابور مؤدبين ما بيمشي، طابور شاطرين هو اللي بيمشي دايما. احنا لازم نتعلم نروح على طابور شاطرين.